هندخل بعد كده على الديسيزز اوف الاير واي صفحه 102. تمام، اللي هو اللارنجيال ديسيزز، امراض اللارنكس الحنجره. طيب امراض اللارنكس دي يعني ايه؟ هم 6. تمام، هنبدا بالاسترايدور ده، هنقوله بعد شويه، بس خلينا اقول لك كلمه كده عن كل مرض. عندك بعد كده الهورسنس اوف فويس، اللي هو صوت المعلمين التقال بتوع القهوه، اللي هو صوته تلاقيه صوته غليظ كده وتخين وفيه حشرجه كده، صوته يعني غليظ كده، اللي هو ده صوت الحصان، او اللي هو بنقول عليه الهورسنس. وفي برضه حاجه شبهه اللي هي البوتيتو. البوتيتو دي لو انت بتاكل وبتبعت لي ريكورد مثلا، انا لما اسمع صوتك هقول لك انت بتاكل، هتقول لي اه عرفت ازاي؟ فده بيبقى صوت مميز كده اسمه البوتيتو فويس او الصوت المكتوم. تمام ماشي. في برضه الكف، ممكن يبقى عندك كحه، ما الكحه دي برضه في الحنجره. ممكن يبقى عندك اكسبكتوريشن، اللي هو بتكح وبتطلع بلغم. يبقى عندك بين، تحس يقول لك يا دكتور انا عندي طوبه في زوري، اللي هو حاجه لوكال او ريفيرد بتسمع البين ده. والديسفاجيا يقول لك انا مش قادر ابلع حتى بق الميه، مش قادر ابلعه، ده اللي هو الديسفاجيا. يبقى كده قلنا الخمسه، باقي لك الاسترايدور بقى. الاسترايدور ده بقى اللي هو الخنقه والخنفره. ايه يعني ايه الكلام ده؟ بص، ده بيبقى فيه صعوبة في التنفس، اللي هو difficult noisy breathing، يبقى في ضوضاء وانت بتتنفس، يعني بيبقى فيه صوت خنفرة كده، في صوت كده، صوت صفير، صوت شخير، حاجة زي دي. تمام، اللي هو الخنفرة دي. طيب ده بيبقى partial laryngeal obstruction، وانا هنا متعمد اقول لك partial ليه؟ انا ما قلتش complete obstruction، لان لو complete obstruction يروح العناية، اما لو بارشال اوبستراكشن يجي لك العياده. يبقى بارشال عياده، اما كومبليت عنايه. يبقى ده بارشال لارنجال اوبستراكشن. ده بيكون ايه؟ الام تجيب ابنها وتقول لك بص يا دكتور، الواد ده بقى له اسبوعين كده، وهو بياخد نفسه لجوه، يعني شهيق، بيبقى فيه صوت صفير وخنفره. وبعد كده باسبوع بقى وهو بياخد شهيق وهو بياخد زفير. يعني في البدايه كان الانسبيراتوري كان في صوت، ماشي ماشي، وبعد كده اتحول لانسبيراتوري واكسبيراتوري. تمام كده، يبقى في البدايه كان انسبيراتوري وبعد كده انسبيراتوري واكسبيراتوري. ده بيبقى صوت خنفره كده بسبب ان في حاجه ساده. طيب انا مبدئيا عاوز افرق لك ما بين الاسترايدر والسنورنج والديزنيا. السنورنج ده اللي هو الشخير العادي بتاعنا، بتاع لما بتيجي تنام، وغالبا معظم الناس بتشخر. تمام، اللي هو النويز اثناء الدورنج السليب. تمام، الفايبريشن دي بتكون بسبب تحرك السوفت بالات، يعني فبتشخر وانت نايم، اللي هو سنورنج. الفرق ما بينهم في ايه بقى؟ ان السنورنج لو بيتشد، يعني الصوت بتاعه مش عنيف، الصوت بتاعه ضئيل شويتين، اللي هو اللو بيتشد. بينما الهاي بيتشد ده الاسترايدور. الاسترايدور بيكون عنيف عشان بيبقى في حاجه مكتومه او مسدوده. تمام، يبقى الاسترايدور هاي بيتشد، بينما السنورنج لو بيتشد، ده شخير وانت صاحي، والسنورنج شخير وانت نايم. الديزنيا بقى هنا حاجه سده، يعني مثلا حصل لك برونكيولر اوبستراكشن، حاجه سدت البرونكيولز، او برونكيال ازمه. ازمه دي جايه من حساسيه، فورن بادي دخل في البرونكس وعمل لك حساسيه، فالحساسيه دي بتجيلك من فتره للتانيه، عندك حساسيه ضمن حبوب اللقاح، ضمن ماده معينه هي اللي قفلت الدنيا عندك. تمام، فدي اللي عملت لك الاوبستراكشن ده. فطبعا ده حاجه، دي امراض شيست، دي كده امراض شيست، مش امراض انف واذن وحنجره، مش اعراض لارنكس، ده اعراض شيست. فده ما يجيلكش، انت اللي يجيلك الاسترايدور. تمام، يبقى إيه والديزني عامه بتكون في الاكسبيراتوري، يعني في الزفير بس. تمام، هنفوت بس الجزء بتاع الكوزس ونجيب بس بقيه الامراض عشان هي اجزاء صغيره، وبعد كده نرجع للكوزس. هتجيب لي بقيه الامراض صفحه 105. هتلاقي كل الكلام احنا قايلينه قلناه هناك. يبقى الهورسنس اوف فويس، صوته فيه حشرجه كده وصوته تخين، يبقى فيه رف، فيه هارش كواليتي في الفويس، وبيبقى فيه في تو فويس اور كراي، في الصرخه بتاعته او في الصوت بتاعه. ده بيبقى سببها اي ليجن في الترو فوكال كورد. تمام، دي سهله. الكاف اللي هو واحد بيكح، طبعا الكحه دي حاجه كومون جدا. الكاف مي بي دراي، يا اما تكون كحه ناشفه يا اما تكون كحه ببلغم، اللي هي السبيوتم، تكون برودكتيف، يعني بتنتج سبيوتم مخاط او بلغم. لو حاله فورين بادي، لو انت بالع فورين بادي، ساعتها الكاف هنا يبقى اسمها الكاف ريفلكس، اللي انت بيبقى فيه ريفلكس كده علشان الحاجه اللي بلعتها تلحق تكحها وتطلعها تاني بره جسمك، فدي بتكون حاجه باروكسيسمال يعني. تمام، يبقى في حاله الفورين بادي بيبقى فيه بروتكتيف ريفلكس. الاكسبكتوريشن اكتب لي جنبها اكسسيف سكريشن اوف اللارنكس، يعني افرازات اللارنكس كتيره قوي، فانت ممكن يبقى فيه الافرازات دي ممكن تكون دم، ده في حاله لو انت عندك سرطان مالجنانس. وممكن الافرازات دي تكون ميوكوبوريلانت، يعني صديد ومخاط، ده لو انت عندك خراج. وممكن الافرازات دي تكون مخاط بس، ميوكس بس لو انت عندك التهاب عادي. يبقى بينزل لك ميوكس لو عندك كتارا رنجايتس، وبينزل لك ميوكوبوريلانت لو عندك لارنجيال ابسس، وبينزل لك بلاد لو في حاله المالجنانس. بعد كده البين،
ده بتحس ان انت عندك سنس اوف سورنس كده، يا دكتور انا في طوبه واقفه في زوري. بتكون فين بالظبط؟ الاكشوال بين بيكون في الثروت، في الحلق، ورا الجزء العلوي من الاسترنم كده. شفت اما اقول لك فم المعده؟ لا ده فم الرقبه بقى، فم الصدر، ورا الجزء العلوي من الاسترنم عند الحلق كده بيبقى فيه بين، سنس اوف سورنس. طبعا البين ده ممكن يسمع في الودن عن طريق الاوريكولار برانش بتاع الفيجاس. تمام. نيجي بعد كده على حاجه بقى مهمه جدا جدا اسمها الكونجينيتال ويب. ايه يا دكتور الكونجينيتال ويب؟ مش انت عارف ان اللارنكس ده بتاع الحنجره والمسؤول عن انتاج الصوت، وفي احبال صوتيه اللي هي الفوكال كورد. انا ما بين الفوكال كورد وبعضهم عملت شويه فايبرس باند، يعني شويه الياف كده او نسيج ليفي، تمام، حته ممبرين يا عم ما بين التو فوكال كوردز. تمام. فالفايبرس باند دي بتكون فين؟ في الانتيرور بارت من اللارنكس ما بين الفوكال كوردكس. طب ده كان بسبب ايه؟ قال لك والله وانا بعمل كاناليزيشن لللارنكس وبحفر حفره اللارنكس دي والقناه بتاعته، حصل ارست، حصل مشكله وانا بعمل كاناليزيشن، فتكون ممبرين ما بين الحبلين الصوتيين. ادي معنى الكونجنتال ويب. طبعا الموضوع ده بيبقى مايلد مودريت سيفير، يعني ما بين الحبلين الصوتيين لو انت راسم رقم 11 جنب بعض هتيجي على الحته اللي فوق تشخبط ما بينهم كده بنسيج ليف، ادي كده مايلد. طب النص المسافه ما بين الحبلين الصوتيين مليانين نسيج، ادي كده مودريت. طب المسافه كلها ما بين الحبلين من اول نقطه لاخر نقطه في نسيج ليفي، لا ده كده سيفير جدا، يدخلني في السلايت كيسز في المايلد والمودريت بقى نو سيمتومز عادي بتتحل. اما السيفير كيسز بقى بتكون ايميديت وبتدخلني في ديث افتر بيرث، يقول لك الطفل اتولد اسبوع في الثاني مات على طول. تمام يا دكتور. يبقى في حاله السلايت كيس او المايلد نو سيمتومز، في حاله السيفير ده ايميديت ديث افتر البيرث. طب في حاله المودريت صفحه 106 من فوق بيبقى في برضه ويك هورس كراي، الصرخه بتاعته بتكون شبه الحصان وضعيفه شويه، بيبقى في شويه ديزنيا صعوبه تنفس، بيبقى في انسبيراتور واكسبيراتور سترايدور. تمام. الساينز ايه؟ لو انا دخلت باللارنجيوسكوبي بلاقي الممبرين ده او اللارنجيال ويب اللي ما بين الاحبال الصوتيه بيبقى لونه وايت او بينك، لونه ابيض او بينك كده. بص انت لو دخلت بالمنظار تمام هتبص تلاقي كأن في حته بلغم سده اللارنكس ماسكه ما بين الاحبال الصوتيه، حته بلغم بيضه بتاع عامله شبه الجيلي كده، لونها ابيض كده او بينك. حاول تخيل معايا الموضوع كده. يبقى دي بتكون عباره عن شارب كيرفد بوستيرور بوردر، تمام، ويب ما بين اكستندنج ممتده ما بين الفوكال كوردز، لونها ابيض او بينك. طبعا العلاج هنا علاج سيرجيكال طبعا. تمام. في حاله المايلد كيسز نو تريتمنت، في حاله السيفير كيسز سيرجيكال او تدخل بالليزر. يا جماعه اللي عنده لارنجيال ويب ما بين الاحبال الصوتيه بعالجه بالليزر، ادخل بالليزر واعمل شق كده في الحته الجيل البيضه اللي جوه دي، فوسعها يمين وشمال وافتح الفتحه من تاني. طبعا ممكن استخدم اللي هو التراكيوستومي، اللي هو افتح فتحه وادخل انبوب عشان العيان يتنفس منها. دي بتكون نادرا يعني الا في حالات بس لو الاسترايدر سيفير. طيب احنا كده خلصنا الامراض، عاوزين بقى ناخد الكوزس اللي احنا سيبناها صفحه 103.